معاكم مصطفى عبد الواحد فن السيارة شركة مهندس الصعيد الهندسية والتغيير الحديث. معانا النهارده ماكينة تعبئة سوائل بلاستيكا في أكياس لحام سنتر. المكنة النهارده احنا بنعبي عليها سويت. لو احنا شايفين ده اللحام بتاعنا، لحام فوق والحام تحت والحام في الظهر. ده اللي المكنة المنتج النهائي المكنة بتعمله. المكنة بتعبي معانا من أول 10 جرام ل 120 جرام. تمام؟ طريقة تشغيل المكنة، أنا عندي هنا في زرار باور. أول ما بفتح الباور بتاعي بسيب المكنة 5 دقايق 10 دقايق، لما الحرارة بتاعتي بتطلع بركب الرول. دي طريقة تركيب الرول بتاعنا. بشيل هنا الحاجز ده، بركب الرول وارجع اركب الحاجز تاني واتاكد ان انا قفلت عليه كويس. دي طريقه تركيب الرول. الرول معايا بيبقى لقدام هنا، بجيب هنا الحساس، برفع الحساس، بركب الرول تحت منه هنا. في هنا 2 عمود بحط الرول وسطهم وبسحب الرول على ورا خالص، بجيبه من ورا الايه، من ورا العمود هنا. ببدا ان انا ادكك الرول معايا في الكرافته اللي معايا بالطريقه دي. زي ما احنا شايفين كده، بمشي مع الرول كده واحده واحده. بسحب هنا الورق كده لتحت، البلاستيك معايا هنا تحت. تمام. عندي هنا في بكرتين اهم اللي بيسحبوا الورق، ببدا ان انا افتحهم واقفلهم من هنا، بيتحركوا معايا اهو. هنا بعمل ايه، بساوي الورق واحطه تحت العجلتين دول واعمل ايه، واقفل عليه. تمام. مجرد ان انا قفلت عليه كده، هي بدات ايه، مسكت الورق عندي. عشان ابدا اشغلها كده انا الورق جاهز عندي. لو بدات دوست هنا الورقه هتبدا تشتغل معايا. بتاعه اهو. مجرد ان انا بضغط تاني بتقف. ده الكيس النهائي بتاعي اهو، اللحام فوق واللحام تحت واللحام في الظهر زي ما انا شايف اهو. تمام. دي كده ازاي انا اطلع الكيس بتاعي. تمام. طب انا عايز اتحكم في الطول ده، العرض ده زي ما احنا قلنا بيبقى عن طريق الايه، الرول بتاعي. الرول انا بقص الرول حسب العرض اللي انا عايزه. الطول ده بقى انا بتحكم فيه من خلال الايه، الشاشه هنا. انا هنا لو بصيت على الشاشه هلاقي السي دي. تمام. السي هنا عدد الاكياس اللي عندي، عدد الاكياس اللي المكنه نزلتهم. ال طول الكيس. يعني ايه طول الكيس؟ يعني انا لو قست من هنا لهنا هلاقيه 15 سم. طب انا عايز اقلل او ازود، بضغط هنا ضغطه، بضغط هنا ضغطه. تمام. ومجرد ان انا بضغط هنا ضغطه بيظهر لي اول برنامج، بضغط تاني تظهر لي 150 مللي. ابدا ان انا اخش عليها هنا ازود او اقلل، وارجع هنا اثبت اطلع خالص كده. انا ايه، لعبت زودت او قللت في طول الايه، طول الكيس. ده كده اول حاجه معانا في ان انا ازاي اشغل المكنه واركب عليها الرول واظبط الكيس واطول او اقصر الكيس بتاعي. مقدمه لكم من شركه مهندس الصعيد الهندسيه والتغليف الحديث.